نور كراك البانيال النبي دوان صلال النبي صلوا جابون مسكا جرويغال مسكا جامروني مسكا تيغامروني مرجوكا بانيو سلغون مدارات الجنوب لين حسن نورين كمالين إن ولا بانيو سلغون تدو كملالو ترينا أني من جسم مرجوكا إن كرا كانشيناني أسوانا صدقا ولا بومبنا كرينو شنين إن كرا كانشي صدقا غاوي كولي آدمري ملكا إن فدوكا مامورتون النجنا ديك كلا نماني فاغا إن دو تريناني فجرو تريناني amanga gunsinga terino ga jinna gala wala amane damu wala zare damu nain hakin yani adam nane shadu tofa jikuna kachikan sikri terina nejo sigir na wala ti goja hakika ya tarita kaya inga kaya terina gestagbal sini تارين كير يركل سكان هاركو واجب يجي تاري واجب الجريدة ديورين كوا وجو تفجين بالين كوا وجو ودجين إما لك أكون من حسن نوري مشروع زراعة أكون من ترينا أن أجاوي السيني من أجاوي السيني كشرنجر تون ترينا أن فاكر ترينا أن من عم من أجاوي السني ويا إكان كشران إكان فاصوليا إكان طماطم إكانية يوتيتن لغون شديدة من السنين يعني هجرة نهرة إن 33 مو 12 كون هرة أدمرنا أن حكومة تكسي من سنة تركوتنا ترينا أن جبل كجو ترينا أن عمر سيني إما لك أكون من أريتون يعني تكوني أي فدان لكن كون كان كمونين مشروع ترينا إني أهرّا سنة 33 نهرّا ترينا حكومة طبعاً هجرة نوّلين 33 مفاني 33 نوّل كنت حضري جكولة تناجل بنيناغا يعني أريس كون رسولنا إن أمان نجوك السنة صباحيا نهار كا إما لك حكم من مجالس عرفية ترينا تيوجه داوود وما تيوجه ترينا حكم كسيني حكم تاني قوم مللا ترينا ندك كسيني ملن بني تاني كسيني ملك حكين إن جلسة قاونا نهار كوني وجرك وجا إما لك ترينا قاوسينا فإما لله حكينا إن أوكاجور كا أظهر جرياليا تلو ترينا تانيا لي نويا هي ترينا يوتيغا وجرك وجا ترديغا وترا كومبولتون باتلتون دربادلتون أنسلتون ترينا فصلت كاترينا غاوت السيني إما لك حكين كرترينا نبارد تنبه الله من رجوكا وينجي ولا يعني بندو بحر يعني مصر كوسايا إنجي تنو ونشر مننا جا كنا يعني ملكا إلينا نجو مستو تويد كيا مجيك جا ودايلين أونيا ودايلين إما لك كمنا حسن نوري كير شلالة أو مسدلة ترينا نيجو تاين إركتان تونيم شلالة مسامي شلالة توني قتل كوكي كسنة إما لك ترى حكين ترويدا إن إركب آدمينا نين 33 ولا حاجة ركونيها إما لك حكين كير إركت يعني هجرانا هرنيونا حكين تر 64 هرنيجا آدمينا نوغرينا ن
إسبيتالين أمباري نكر رصاه جكايا قطرنا لبنشينان ألو نهج قطرنا لبنشينا كترين رصاه جكايا ملكة حكين كرن أسرين شاي سوقو حكين يعني إركي ويكا مغدا ممكن رقم بالوتا مصر كحكين مصر رقوان مصر جوان جل قاعد تبدا جوكا يعني الجونت نوجهي إذا أسري كونين تامو وجه أسري مصر كتر نوجهي مندو أجيكوني ملكة كمين أسن نور إذا أظهر جريه هندورو شارع لوجو مدينة لوجو جامع لوجو كمين سلغر كولة أظهري سلغر كولة سي يعني غربتي كنت تيجي نجاري سلغر كولة أظهر انتوجا حكيناga إنه مغار يعني المغرب نتوتي كسنة إنه بون سيدي وتي كسنة إنه بوني أظهر انتوجا يعني عمود تاي كسنة كل عمود يعني إنه بوني نتيجنا إنه بوني متيجنا نيا إما لك إن شاء الله كتنوي موسكي إما لك حكينا إن عبد الناصر نان برضو عبد الناصر زمان ترينان شو يبغو ترينان كراكا كسيني إن علامة بعد الاشتراكية جاية يعني إن شو يقولون أو يسار يقولون ألوون أنك تدوران سنة يعني فوق جاكلهم كده إما لك حكينا عن مصر المتوقت السكر هسيني مصر سياسي عبد الناصر نان زباط حرارتنا ترينا قاوسيني ترينا يعني إن باشاقو إن شوب نقول ترى بركوجا زمالك ترينا باشا نتيك سيني مصر حصله يوم لك أكو مناقة إن وانت حسن نورين كمالين إن شاء الله كما يتشان دورون مراكي كبانيل تر وقتا مسامون إن شاء الله فعلوا يكيغا تجل مسكتي غامروني مسكا جامروني إن شاء الله مراكي لغو مسكلوك ورد كتير جل ندونا فيان نرغو يقول